السلام عليكم، نتمنى تكونوا مزيانين. معكم عصام تعليم. هذا النهار ان شاء الله غادي نخدموا l'examen régional numéro 3. Déjà درنا جوج تاع الامتحانات وهذا الامتحان الثالث، وما كملنا ال chapitre الثالث نديروا الامتحان الثالث واللي غادي يكون عنده علاقة بال chapitre الثالث. نبداو على بركة الله. رحمه، voilà voilà رحمه، la femme du fabricant de charrues. رحمه مرت داك السيد اللي كيصاوب العربات، يعني مرت دريس، qui était sortie de ce matin accompagnée de sa fille Zineb، واللي كما نقولوا خرجت هذا الصباح برفقة ابنتها زينب، dans l'intention de se rendre au quartier Calquiline pour assister à un baptême. كما نقولوا الهدف ديالها، l'intention ولا الهدف تاعها هو تمشي للحي ولا الحومه نتاع كالكيلين pour assister à un baptême، باش تحضر واحد السبوع. Revint toute en pleurs، ولات تبكي، يعني ولات غير تبكي، et se mit à se lamenter depuis l'entrée de la maison. بقات تنوح كي دخلت للدار، à s'administrer des claques sonores sur les joues. وبقات كيما نقولوا شتي دوك هكا بقات تضرب في وجهها، في حنوكها هكا وفي رجليها. هي بقات تضرب هكا في رجليها وتويل: malheur، malheur à moi، الحزن الحزن، je suis la plus misérable des mères، انا هي اتعس ام في الدنيا، je ne pourrai jamais survivre à cette douleur، ما غاديش نقدر نعيش مع هذا الالم. Voilà، personne ne pourra soulager ma peine، حتى واحد ما يقدر يفوج الالم ديالي. Les questions fusaient de toutes les fenêtres، بقاو النساء كيسولوها من جميع الشراجم. Les femmes avaient interrompu leur besogne. النساء كيما نقولوا ريدوا الخدمة ديالهم، اللي كانت طيب، اللي كانت تصبن، كلشي ريدوا الخدمة ديالهم. Elles la suppliaient de la mettre au courant de la nature de cette catastrophe. بقاو كيما نقولوا يتوسلوا ليها انها تحكي لهم شنو صرا، لا بغاو يعرفوا النوعية نتاع هاد المأساة اللي ضربتها، qui l'avait frappée. Ma mère oublia، عفوا، ma mère oublia que رحمة n'était qu'une pieuse. ما نسات بلي رحمة راها غير واحد المقملة، une mendiante d'entre les mendiantes، واحد الطلابة. Tout émue، كما نقولوا تحركت بسرعة، et se précipita، هرعت، au premier étage، le premier étage، en criant، هي تزكي: ma sœur، ma pauvre sœur، اختي، وا اختي، اختي المسكينه، يعني على جارتها رحمه اللي déjà دابزت معاها هاد الصابون. Que t'est-il arrivé؟ شنو صرا؟ Nous pouvons peut-être te venir en aide، بحال والو نقدروا نعاونوك، قولي لنا. Cesse de pleurer، ريدي من البكاء، توقفي عن البكاء. Tu nous déchires le cœur، راكي تقطعي لنا القلب ديالنا. Déchirer هي يقطع. Toutes les femmes entourèrent رحمة la malheureuse. كاع النساء داروا برحمة الحزينة. Voilà، elle réussit enfin à les renseigner. واخيرا كما نقولوا نجحوا انهم يسكتوها. زينب avait disparu، قالت لهم زينب اختفت، perdue dans la foule، هملت. En vain، بدون جدوى، sa mère avait essayé de la retrouver. امها كما نقولوا دبرت، avait essayé de la retrouver، باش تلقاها، dans les petites rues latérales، في دوك الدروبه والاحياء المجاوره. Latérales كما نقولوا المجاوره. زينب s'était volatilisée، كما نقولوا زينب تبخرت تبخرت. Le sol l'avait engloutie. Engloutie كما نقولوا الارض كما نقولوا ابتلعتها، سرطتها. Et il ne restait pas la moindre trace، وما بقى لها حتى كما نقولوا trace باش نلقاو لها. عملت لهم زينب. Voilà، عفوا. La nouvelle de cette disparition se propagea instantanément. كما نقولوا الخبر تاع la disparition، la nouvelle هي الخبر، la disparition هو الاختفاء، se propagea انتشر، instantanément يعني كما نقولوا في ديك اللحظة، dans le quartier. Des femmes inconnues traversèrent les terrasses pour venir prendre، كما نقولوا نساء مجهولات قطعوا الدروبه وجاو، pour venir prendre part، باش كما نقولوا يواسيو، à la douleur، الألم de رحمة، et l'exhorter à la patience، كما et l'exhorter à la patience، كما نقولوا يحثوها باش تصبر. Tout le monde se mit à pleurer bruyamment. كاع الناس بقاو يزكيو، كاع الناس بقاو يبكيو ويزكيو كما نقولوا bruyamment بجهد، بصوت عالي. كاع tout le monde se mit à pleurer bruyamment. كاع الناس وكاع النساء بقاو يصرخوا كيما نقولوا bruyamment بصوت مرتفع. Chacune des assistantes gémissait. كل وحده فيهم بدات هي تنوح. Se lamentait كيما نقولوا تنحب. Se rappelait les moments particuliers pénibles. وكتتفكر se rappeler تتفكر les moments كيما نقولوا الاحداث الخاصه pénibles المؤلمه de sa vie. كيما نقولوا كل وحده بدات تفكر المشاكل ديالها وتبكي. يقول لك زعما هكا بكينا خرجنا غمه. الناس تكون مغمومه تجي الفرصه نتاع البكا يبقاو يبكيو كيما نقولوا en même temps راهم يواسيو ديك المراه اللي خاصها شي مصيبه. S'attendrissaient sur son propre sort. وكيشفقوا على المصير ديالهم. Je m'étais mêlée au groupe des pleureuses. حتى انايا كيما نقولوا انخرطت في داك المجموعه نتاع البكايه بقيت انا نبكي. Et j'éclatai en sanglots. انفجرت بالبكاء يعني سيدي محمد راه يهضر. Personne ne s'occupait de moi. حتى واحد ما داها فيا. Je n'aimais pas زينب. انا ما كنتش نبغي زينب. Sa disparition me réjouissait plutôt. الاختفاء ديالها كيفرحني بالعكس. Je pleurais pour bien d'autres raisons. كنبكي كيما نقولوا من اجل اسباب اخرى. D'abord دابا غادي يبدا يعطينا الاسباب علاش راه يبكي. D'abord, je pleurais pour faire comme tout le monde. راني نبكي باش نقلد كاع الناس. Il me semblait que la bienséance l'exigeait. بانت لي il me semblait ظهر لي que كيما نقولوا اللباقه ولا حسن التصرف يتطلب ذلك. الناس راها تبكي انت خصك تبكي. L'exigeait كيما نقولوا يتطلب. Je pleurais aussi parce que ma mère pleurait. راني نبكي ايضا لحقاش ما راها تبكي. Et parce que رحمه qui m'avait fait cadeau d'un beau cabochon de verre avait du chagrin. وكذلك رحمه اللي كانت عطاتني داك ال cabochon de verre اللي هضرنا عليه ديك كيما نقولوا بحال هكا واحد الزجاجه خضراء واحد الزجاجه ديال الزجاج هكا بحال مدوره هكا ومهم عطاتها له رانا هضرنا عليها في les chapitres تفرجوا les vidéos غيتفهموا. Avait du chagrin كانت حزينه. Mais voilà هيا mais la raison profonde ولكن السبب العميق peut-être c'était celle que je donnais à ma mère lorsqu'elle s'arrêta épuisée. ولكن السبب كما نقولوا العميق هو ذاك اللي عطيتو لما باش ريضت من البكاء. Épuisée وهي منهكه. Épuisée منهك. Toutes les femmes s'arrêtèrent يعني نساريدو. S'essuyèrent كما نقولوا مبقاوش يبكيو. S'essuyèrent le visage مسحوا وجوهاتهم. Qui avec un mouchoir اللي مسحاتو كما نقولوا بشي زيف ولا كتانه. Qui avec le bas de sa chemise واللي مسحت غير بيديها. Voilà, je continuais à pousser des cris prolongés. بقيت انا كيما نقولوا ندفع دوك الصراخات الواسعه. زدت انا ما ريتش من البكا بقيت نبكي. Elles essayèrent de me consoler. بقاو كيما نقولوا النساء يحاولوا يسكتوني. Ma mère me dit: arrête سيدي محمد, on retrouvera زينب. غير ريض سيدي محمد غادي نلقاو زينب. Arrête, tu vas te faire mal aux yeux avec toutes ces larmes. غادي تضر عينيك. Tu vas te faire mal aux yeux. غادي تضر العينين ديالك بهذه الدموع. Hoquetant كيما نقولوا وانا اشهق يعني ملي يكون يبكي يبقى يشهق. Je lui répondis: cela m'est égal qu'on ne trouve pas Zineb. Je pleure parce que j'ai faim. قال لها انا شفت الحرام قال لها زعما انا مانيش نبكي لحقاش زينب هملس راني نبكي لحقاش راني جيعان. السخريه انا. Alors صافي هنايا كمل ال chapitre. غادي نفوتو دروك للاسئله. Voilà دوك نخدمو les questions تاع النص عليهم 10 تاع النقاط. طبعا l'expression écrite عليها حتى هي 10 ديال النقاط. هذيك مازال ما غادي نخدموها خصنا حتى نوجدوكم يكونوا عندكم مصطلحات بزاف تكونوا قريتو ال roman فهمتوا دوك القضايا اللي كيدوروا في les romans تما نقدروا نخدموا les expressions écrites. دروك نفوتو نبدا في جوج امتحانات اللي فاتوا قلت لكم واحد الجدول دائما كيتحط ها هو تحط عاوتاني. Titre de l'œuvre d'où est extrait ce texte. شنو هو النص اللي كما نقولوا خرجنا منه شنو هو الروايه ولا المؤلف اللي خرجنا منه هذا النص. قلنا باين كي تشوف الاسماء العربيه زبيده رحمه زينب عرفوا بلي La Boîte à merveilles. La Boîte à merveilles. Prénom et nom de l'auteur. الاسم ولا كما نقولوا السميه المهم سميه l'auteur احمد الصفريوي. سؤال باين. Genre littéraire de l'œuvre. النوعيه الادبيه نتاع النص. نفس السؤال يتعاود roman autobiographique. هذا ما طحناش المره اللي فاتت. المره اللي فاتت طحنا date de publication تاع ال roman. هذه المره طحنا ال siècle de publication, le 20 siècle. ثانيا. Parmi ces œuvres, une n'est pas écrite par l'auteur du texte ci-dessus, laquelle? كاين Le Chapelet d'ombre, Les Misérables, La Maison de servitude. في la boîte à merveilles فاش غادي تشريوها في الظهر ديالها غادي تما يكونوا كاتبين لكم المؤلفات، كاينين ثلاثة ولا هذا تاع كيما نقولوا تاع احمد السفريوي، كاين La Boîte à merveilles وكاين هاد La Maison de servitude. Alors Les Misérables ماشي ديال احمد السفريوي، Les Misérables تاع فيكتور هيغو، كيما نقولوا البؤساء، رواية البؤساء من اشهر الروايات اللي كاينين في العالم. Alors شوف السؤال B، lesquels de ces événements se produit avant ce texte؟ اسمع، ها هو عاوتاني طاحت السؤال في الامتحان اللي فات، هضرت لكم عليه، قلت لكم زعما يعطيوك باش يعرفوك واش راك قاري ال roman ولا لا. الجواب تاع هذا السؤال ما كاينش في النص الفوق، كاين في ال roman، في الاحداث اللي صرات قبل هذا النص، فهمتوا؟ Alors خاصك تكون قاري ال roman. اذا كنت قاري ال roman غير مرة ولا زوج تاع الخطرات وفاهمو تقدر تجاوب على هذا السؤال. Alors لالا زبيده et son fils rendent visite à لالا عيشه. واش حنا قرينا في باللي لالا عيشه، لالا زبيده مشات عند لالا عيشه؟ لا، كما نقولوا ما صراتش هذا الحدث مباشرة قبل النص. Driss le Teigneux apporte à la mère du narrateur personnage la lampe de pétrole. Oui، هذه قريناها، هذا هو الحدث اللي صرا. كانت صرا لك كما نقولوا لالا زبيده شافت عند جارتها la lampe à pétrole وغارت وبقات تقول لسيدي عبد السلام، هو شراها لها. Un repas est organisé au profit des mendiants aveugles. هذا الحدث غادي يصرى مور النص، مور الاحداث نتاع هذا النص. Alors voilà، هذه هي الاجابه. نمشيو للسؤال الثالث. En vous référant au texte, vous mettez vrai ou faux devant chacune des affirmations suivantes après les avoir recopiées. قال لك من خلال كما نقولوا القراءة نتاعك للنص غادي تجاوب vrai ou faux كما نقولوا chacune après les avoir recopiées، كما نقولوا ودير حتى justification chacune de vos réponses par une phrase tirée du texte. كما نقولوا تخرج واحد ال justification من النص. Ayant entendu ce cri, les femmes viennent aider Rahma. قلنا ayant entendu ce cri, les femmes viennent aider Rahma. فاش النساء سمعوا الصراخ جاو يجريو يعاونوا رحمه. واش هادشي vrai ولا faux؟ Vrai. و la justification راه جبدناها من النص، قلنا سمحوا في الاعمال ديالهم وجاو يجريو. ها هي les femmes avaient interrompu leur besogne، كيما نقولوا ريضوا الاعمال ديالهم اللي كانت تعجن واللي كانت تخبز، كلشي ريضوه وجاو يجريو. دائما فاش تكونوا تقراو النص قراو واحد deux fois ولا عاد بداو تجاوبوا على الاسئلة. Tout le monde prenait soin du narrateur personnage سيدي محمد. هادشي faux. هو قال لنا personne ne s'occupait de moi، قالها لنا من النص personne ne s'occupait de moi. Voilà، شتو اسئلة بسيطة، الامتحان راه ساهل. شتا هاد الاسئلة نتاع النص انا بغيك تجيب منهم على 8 9 8 9، ما تقوليش علاش لا حتى 10. اسئلة ساهله غادي كلشي نخدموه. طبعا كيما نقولوا تبع، خدم مزيان هاد الامتحانات، خدمهم وكيما نقولوا بحال تفرج لهم جوج خطرات ولا ثلاثة غادي تعقل على هاد الاسئلة. شفتوا؟ شوف بعيدا عن الفرنسي كاع المواد اللي عندكم في الامتحانات، الامتحان خدم امتحانات بزاف، شد ال cours قراه جوج خطرات ثلاثة ولا فوت الامتحانات. الامتحانات هما الاساس، كل مرة راني ناكد على هذا الفيديو. كملوا على بركة الله. السؤال الرابع، cessez de pleurer, tu nous déchires le cœur. توقفي عن البكاء، أنت تحطمين قلوبنا. Que remplace chacune des deux pronoms personnels soulignés dans cette phrase؟ Les pronoms personnels هادو tu, je, nous, vous. قال لك tu، فاش قالت لها cesse de pleurer tu، لما قالت لها انتيا على من راها تهضر؟ شكون راه يهضر؟ راها تهضر لاله زبيده، راها تهضر مع لاله رحمه، قالت لها tu انتي، يعني هاد tu تدلنا على رحمه. Nous، شكون nous؟ Les femmes، دوك النساء اللي راهم دايرين بها. قالت لها راكي تقطعي لنا القلب، ريضه اختي على البكا ما تبقايش تبكي راكي تقطعي لنا القلب معاك. Trouvez dans le texte une phrase qui montre le changement d'attitude de la mère du narrateur. قال لك خرج لنا من النص واحد الجملة اللي تبين باللي التعامل تاع لاله زبيده مع لاله رحمه تبدل، ما بقاتش كيما نقولوا تعاملها نفس الشيء. المهم personnage. Vis-à-vis de رحمه suis à la disparition. كيما نقولوا هذا راه السؤال كامل personnage. كيما نقولوا vis-à-vis de رحمه، خصني نكملو هنا بالصفر باش ما تتربجوش. Voilà، هكذا. هذا راه السؤال، قال لك خرج لنا la mère du narrateur، personnage، vis-à-vis. هنايا normalement هذه تجي كيما نقولوا ال Word بحال اللي شويه. المهم راه السؤال هذا كامل، السؤال vis-à-vis de رحمه، كيما نقولوا باتجاه رحمه، suite à la disparition de زينب، يعني من مور ما اختفت زينب. Disparition هو اختفاء نتاع زينب. وغادي تجي تما، غادي قلنا راه قريناها هذوك، عاد قريناها في النص الفوق. Ma mère oublia que رحمه n'était qu'une pouilleuse، كيما نقولوا غير واحد المقمله، une mendiante entre les mendiantes. Voilà. نكملوا السؤال السادس. Je pleurais pour bien d'autres raisons. راني نبكي لأسباب أخرى. D'abord, je pleurais pour faire comme tout le monde. راني نبكي باش نقلد الناس. Il me semblait que la bienséance l'exigeait. Je pleurais aussi parce que ma mère pleurait. باش ما لاحظتوش هنا باللي pleurer، المهم هذا تاع la figure de style. قال لك قلنا واش هي la figure de style اللي كاينه في هذه الجمله. ما لاحظتوش هنا pleurer، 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 pleurer. واش تاع هذه؟ واش تاع هذه؟ هذه باينه la répétition، التكرار. هما كيعطيوك الخيارات وكما نقولوا بحال اللي يحاولوا يسهلوا عليك. هذا فاش يعجبوني، اش نقول لكم، خدموا الامتحانات تبقاو تطيحوا مع حوايج ساهلين، وغادي كما نقولوا تبقاو تموتيفاو باش تخدموا اكثر. واش هذه en comparaison؟ واش هذه comparaison؟ لا. واش هي comparaison؟ قلنا هي واحد المقارنه، ولكن تكون بيناتهم اداه مقارنه بحال comme مقارنه. قلنا ما هي répétition، قلنا هذا هو الجواب الصحيح. Métaphore، métaphore واش هي؟ قلنا هي مقارنة ولكن بلا اداه نتاع المقارنه. كما نقولوا تكون كاينه واحد المقارنة ولكن ما عندناش ديك الاداه. Antithèse واش هي؟ قلنا antithèse هي واحد l'opposition très forte entre deux termes، وهي واحد كما نقولوا التضاد قوي بين زوج تاع الكلمات. واش هنا عندنا شي تضاد؟ المرة اللي فاتت كنا عطينا واحد المثال، قلنا Paris est tout petit، كما نقولوا باري صغيره، c'est là sa vraie grandeur، وهنا يظهر كبرها، يعني petit، grandeur. Alors تضاد في الجمله. ما عندناش تضاد هنا، عندنا répétition، تكرار، répétition هكذا. هذا هو الجواب الصحيح. قال لك retenez la bonne réponse، درناها، et justifiez-la par un mot ou une expression tirée de cet énoncé. Pleurer. Voilà. Voilà، نمشيو للسؤال السابع دروكا. قال لك relevez dans le texte quatre mots ou expressions، خرجنا من النص اربعة نتاع كلمات ولا جمل، groupes de mots appartenant au champ lexical de sentiment. Déjà الامتحان اللي فات راني هضرت لكم عليهم، على شنو هما les champs lexicaux، وغادي نعاودو نهضروا عليها. هي بحال كيما نقولوا تجبد واحد بزاف تاع الكلمات عندهم علاقه، كيما نقولوا هنا قال لك عطينا علاقه، عندهم علاقة ب les sentiments، الاحاسيس. غادي تجبد له الاحاسيس، كيما نقولوا الكلمات اللي عندها علاقة بالاحاسيس في النص، وكاينين بزاف. بحال قلنا هذوك كلشي رانا خرجناهم بالنص: tout en pleurs، se lamenter يعني ينحب، malheur حزن، la plus misérable الاكثر بؤسا، cette douleur هذا الالم، tout ému كاع كارهين، كيما نقولوا كاع متاثرين، déchire le cœur تقطع القلب. كاع هادو كيف نقولوا des expressions et des mots appartenant au champ lexical نتاع les sentiments. Voilà. نكملوا. Décrivant la réaction des femmes، في الوصف نتاع كيما نقولوا ردة الفعل تاع النساء، les énoncés soulignés dans le texte rapportent au registre littéraire. هذا حتى هو غادي نديرو عليه فيديو ولكن بسيط، غادي نشرح لكم درك، نشرح لكم عليه شوية ببساطه. كيما نقولوا النوعيه، كيما نقولوا شنو راه نايض في النص، واش الحزن، واش السعاده، واش المأساة، واش كذا. انا عاطينك الخيارات: réaliste كيما نقولوا واقعي، et tragique، tragique كيما نقولوا مأساوي. واش حنا عندنا شي مأساة تما؟ يعني واش كاينه شي مأساة؟ عاوتاني pathétique الشفقة، et comique، comique كيما نقولوا السخرية، tragique مأساوي، et fantastique كيما نقولوا هذا خيالي. شنو بان لكم نتوما؟ واش tragique هي المأساة. حنا ما عندناش تما شي موت ولا غير اختفاء، يعني كما نقولوا ما وصلناش لدرجة المأساة. المأساة هي ديك la tragédie واللي غادي نقراوها في عمك Le Dernier Jour d'un condamné فاش غادي يجيو يعدموه مسكين. Alors pathétique الشفقه، oui عندنا الشفقه، pathétique عندنا الشفقة تما كما نقولوا النساء دايرين بها ويشوفوا كما نقولوا تحسروا عليها وداك الشيء. وعندنا السخرية فاش قالت له واش راك تبكي، قال لها انا مانيش يعني نبكي على لحقاش يعني نبكي لحقاش جيعان وداك الشيء، وهي تعطيها هكا بال coude ديالها تقول له اسكت. هذيك فيها السخريه. واش fantastique، واش كاين الخيال؟ ما كاينش الخيال. اذا السؤال هو هذا B، هذا هو السؤال صحيح، الجواب صحيح. غادي ان شاء الله نديرو مازال نديرو فيديو في هذا الشيء نتاع les registres littéraires. Voilà السؤال التاسع دركا. Très touchée par la disparition de sa fille Zineb، متأثرة بفقدان ابنتها، رحمة se mit à crier، بدات تبكي، et se donner des gifles sonores les joues. كما نقولوا بقات تويل وتضرب في رجليها كما نقولوا هكا وتبكي يعني وتويل، عارفين داك المنظر. دابا قال لك هذا السلوك، ال comportement سلوك. هذا السؤال دائما كيعطي الكلمه، خصكم تحفظوها ضروري. Comportement هو السلوك، دائما كيعطيوها لكم. Vous semble-t-il convenable؟ واش كتلقى كيما نقولوا تصرف ملائم يعني مزيان؟ Justifiez votre réponse، واحد الجملة ولا زوج جمل. دابا نتوما واش بان لكم؟ واش التصرف مزيان ولا لا؟ ما يهمش الراي ديالك واش مزيان ولا لا، المصحح كما نقولوا ما يهمش، اللي يهمو هو الجواب يكون مكتوب مزيان وكلمات زوينة وصافي. هادشي اللي يهمو المصحح. قلنا ما يهمش الراي ديالك كي داير، المهم الجملة تكون سليمة وصافي. وماشي ضروري يعني شي جملة نتاع كتبها لهم تما شي كاتب، ولا جملة normale تاع التلميذ يقرا في الاولى بكالوريا كما نقولوا، جملة ولا زوج ما تطولوش بزاف باش الاخطاء ما يكثروش وصافي. المصحح يعطيك النقطة ديالك ولا ما عطاهالكش يعطيك كما نقولوا اكثر بالنص، وانت هذه حاجة زينة. انا يعني غادي نعطيو هكا واحد الاجابة بسيطه. Ce comportement، ها شوفوا كيما نقولوا ديت الجواب غير من السؤال. Ce comportement me semble، يبدو لي، convenable. قلت له ها هي convenable حتى هي جبتها منا، semble حتى هي جبتها منا. انا قلت لهم زعما بغيت غير نبين لكم بلي راه normal تقول واه ولا لا، ما يهمش الراي ديالك كيما نقولوا، المهم الجملة صحيحه. Convenable parce qu'elle a perdu sa fille، يعني راه من حقها مسكينه دير هكاك لحقاش راه خسرت البنت ديالها. Donc c'est normal qu'elle va réagir dans cette manière، c'est normal انها تكون ردة الفعل ديالها بهذه الطريقه، cette manière كيما نقولوا بهذه الطريقه. C'est vraiment difficile de perdre quelqu'un proche de nous، راه vraiment صعب انه نخسروا شي واحد قريب لنا، وهي حسبتها راه خسرت بنتها، علاش بقات دير هكاك؟ Alors voilà جواب بسيط normal. المصحح راني قلت لك راه ما غاديش تعمل يقول استاذ راه يكتب لي الانشاء، راه يقول تلميذ normal يكتب، غادي يحاول ما امكن يتساهل معك في التصحيح. Voilà شوف السؤال العاشر. Contrairement à toutes les personnes présentes، le narrateur personnage semble plutôt content. كما نقول لك كما نقولوا يعني على عكس كاع الناس اللي كانوا تما حاضرين، سيدي محمد بان فرحان et se réjouissait، يستمتع باختفاء زينب. قال لك êtes-vous d'accord avec sa réaction؟ واش انت متفق مع ردة الفعل ديالو؟ Justifiez votre réponse en phrase ou deux، phrase ولا deux ما تكثرش. يعني واش راك السلوك اللي دارو واش مزيان ولا لا، ما يهمش واش دير انت واش مزيان ولا لا، وغادي نبين لكم في الجواب. المهم هو الجملة تكون نيشان. وفي الصراحة يعني هو راه صغير، يعني ما يعرفش واش يعرف واحد عنده 6 سنين، ما يعرفش. الناس راه مساكين 6 سنين يموتوا لهم بواتهم وتبقاو غير يشوفوا، يعني ما تكونش عندهم شي réaction كبيرة ولا. Alors بحال غادي نعطيو العذر هنا. Oui، je suis d'accord avec sa réaction، يعني normal réaction ديالو، باش ما يهمش تكون دير d'accord ولا non. Il est encore petit، راه عاد صغير، et je pense qu'il ne sait pas comment cette situation est vraiment grave. وما راش عارف كما نقولوا الخطورة تاع هاد ال situation، c'est pour ça كانت la réaction ديالو بهاد الطريقه. Voilà، كملنا l'examen. نتمنى تكونوا فهمتوا. الى عجبكم الفيديو واستفدتوا منه، اشتركوا في القناة وديروا j'aime للفيديو. وهذا الشيء اللي كاين، الله يسهل عليكم وبالتوفيق للجميع ان شاء الله.